يابا الساعة ب5 الصبح، هنا جدورة ما شاء الله تمن وقيمة، يوزعون ب5 العصر. تمام، تمن وقيمة. هاي هنا ايش عندنا؟ دقيقة، هذا اني صاير سوالف منشول، هنا هنود مكلب الا الدور تمن وقيمة. وهنا عندنا تبارك. ايش تردون؟ 6. أنا 6. 6 ليش؟ ليش؟ ضايج على تمن وقيمة؟ وهاي جدورة هنا، هاي جدورة يابا ماكو تمن وقيمة، معودين ندور، عم ندور غير هسه نلقى، ما جاي نلقى. وظل نفتر بالشوارع على مود تمن وقيمة، زين، وما جاي نلقى تمن وقيمة، ما جاي نحصل. نروح نشوف على الشارع بعد، اخير حظ هذا، اخير شنص بعد ما ادور ترى، بس هاي المرة. طبعا هنا هذا موكب الامام الحسن المجتبى، هذا موكب من الديوانية. احنا حاليا بكربلاء المقدسة. سخوان ما جاي نلقى، يعني يا نروح له ب8 ب9، بدت التمن وقيمة وبدت رحمة الله، يا تحاكي تعال اعطينا تمن وقيمة وسوي لنا تمن وقيمة. هذا همين موكب خطية مال جهال صغار مرتبي، زين، وإذا الله افتر شو وقت حصلت تمن وقيمة، مشكلة هذه.